يا شباب اجينا على صالون جواني فقط موزة ظاهر. لا ايوه فقط لإعادة التأهيل. أربعة يا ظالمين جايين دفعة واحدة، أربعة جايين. انا هذا محلي، لا تحكي عني. شلون؟ ترى انت واخده وش اكثر مني ومقدره. انا اول ما فت على المحل قلت لهم فورا بدي احلق استغل جواني. انت فورا شو بعمل تقلديني؟ شو بدك تعملي؟ تصبغي؟ تستغلي؟ هلا صار قلت لك لون اخضر. شو اخضر؟ شو هذا تبع هذا الجوكر؟ انت وين فايته؟ وانت شو بدك تعملي؟ اصفر. انت ليش قلب خلقتك؟ شو بدك تعملي؟ هاي خلصت اشوف؟ يا سلام يا سلام، والله جايب منظرك الشعر والله حلو، طالع مثل هيك درج. وانت؟ انا مفاجأة. هذا شعر خالص؟ ولا انت جيتي هيك؟ هي اجت هيك. جيتي هيك؟ بس كأني شعرك كحلي ولا اسود؟ اسود ها؟ يا محمد، وهلا شو راح تعملي فيه؟ بما انه ال story فيه اعلانات، عشان نشوف الاعلانات، تعالوا شوي شوفوا. شوفوا 16000 like. اسمعي.